السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. كما عدناكم خوتي، أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا جبنا لكم modèle hêtre مورينو خوتنا، يعني كما يقول لك mixte، فيها deux portes coulissantes، deux portes ouvrantes. خوتنا اضربوا فيها المحا. كما كنتوا تلاحظوا فيها يعني تحفة ما شاء الله خوتنا. le bois تاعها en bois hêtre خوتي، راح نبداو نوصف لكم فيها. بسم الله خوتنا، finition تاعها ما نحكي لكمش خوتي، في ال hêtre و très très bien fini كيما راكم تشوفوا في les côtés تاعها خوتي ما شاء الله. نروحوا le haut تاعها خوتنا، يعني اللي جاي تحفة ما شاء الله، très très bien fini خوتنا. عندكم فيه هاد design خوتي اللي خرج تحفة ما شاء الله. نزيدو نحطوا مع ال côté تاعها خوتنا، finition ما نحكي لكمش. le bas تاعها خوتنا باش يجي متناسق مع le haut تاعو، le même style خاوتي كيما راكم تشوفوا في le bas تاعها تحفة و très très bien fini خاوتي. نروحوا للباب تاعها خوتنا، الباب تاعها الايسر كيما راكم تشوفوا فيه درنا لكم petit miroir fumé لهنا خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها، يعني تحفة ما شاء الله. فيها poignée تاعها تحفة و très très bien fini خاوتي، اللي راح يساعدكم يعني كي تفتحوا تغلقوا خوتنا. وفي ال milieu خاوتي كيما راكم تشوفوا درنا لكم فيها هذا ال motif، يعني اللي خرج تحفة ما شاء الله. الزجاج تاعها خاوتنا بليزو كيما راكم تشوفوا خدمنا لكم برونز. عندكم فيها les deux portes هذوما خاوتنا coulissantes، و les deux portes هادو على اليمين وعلى اليسار ouvrants خاوتنا. هذا الشكل الخارجي تاعها. بسم الله راح نبدا ندخلوا لداخل. على اليسار خاوتي فيها trois étagères، finition ما نحكيلكمش خاوتنا، صحة بلا ما نقول لكم خاوتنا تشوفوا في ال hêtre، يعني تحفة ما شاء الله، très très bien fini خاوتنا. ال bas تاعها و le haut تاعها خاوتي multiplié. ندخلوا لداخل خاوتنا بسم الله كيما راكم تشوفوا trois étagères تحفة و très très bien fini خاوتنا ما شاء الله، واسعين. اللي راهم رايحين يرفدوكم فيها خاوتي كيما راكم تشوفوا، اللي راح يرفدوكم كاع اللوازم تاعكم خوتنا. في ال milieu toujours نقعدوا في ال milieu خوتنا. هذا ال côté فيه la tringle، la tringle très très bien fini خوتي تحفة ما شاء الله. وعلى اليمين خوتي كيما راكم تشوفوا فيها trois étagères، واش كاين على اليسار كاين على اليمين خوتنا، تحفة très très bien fini خوتي. هذه هي الارموار تاعنا يا خو كيما راكم تشوفوا، يعني très très bien fini. ان شاء الله تكون عجبتكم خوتنا. نروحوا ل le lit تاعها، le petit dossier تاعها خوتي كيما راكم تشوفوا، l'encadrement كاع en hêtre، capitonnage تاعها simili cuir في ال noir خوتي. كيما رانا نروحوا grand dossier تاعها خوتنا كيما راكم تشوفوا، اللي يجي فيه من الطرف للطرف خوتي كيما راكم تشوفوا فيه. عندنا جاي قسوم en hêtre وفيه ال capitonnage تاعو خوتنا في simili cuir اللي خرج تحفة ما شاء الله خوتي. كيما رانا خوتي la table de nuit تاعها، la table de nuit تاعها خوتنا اللي فيها tiroir غامق، الجهة التحتانيه en hêtre والجهة الفوقانيه miroir خوتي، والقاعدة تاعها en hêtre خوتنا très très bien fini. نروحو la coiffeuse تاعها خوتي، la coiffeuse تاعها كيما راكم تشوفوا فيها، عندكم فيها خوتنا trois tiroirs واسعة ما شاء الله خوتنا. عندكم فيها القاعدة تاعها خوتي كيما راكم تشوفوا في ال hêtre. نبداو نفتحوا لداخل بسم الله. في هذا tiroir اللي راح يرفد ما شاء الله، حب يقول تقضي cosmétique complet يجي لداخل خوتي. عندنا هذا deuxième وهذا troisième خوتنا. نروحوا لل secret تاعها خوتي toujours كيما راكم تشوفوا فيه تحفة ما شاء الله. الزجاج تاعها خوتنا بال biseau، ال motif هذا خوتنا اللي يجي متناسق مع le haut تاعها. la chambre مورينو هذه خوتنا كنتو معاها، ان شاء الله تكون عجبتكم. والسعر تاعها 21 مليون 800 خوتي مع النقل والتركيب. وال pack تاعنا راكم تعرفوه خوتنا اللي راهو في ال promotion 3 ملايين. عندك matelas D 30 semi coffré porte-manteau pouf زوج مخايد ومسند خوتنا. لا عجبكم هاد la vidéo ما عليكم غير ب les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خوتنا، بارطاجيو ال maximum. يعطيكم صحة وبارك الله فيكم. سلام.